السلام عليكم. لاباس؟ كلشي بخير؟ صحه لاباس؟ تلاحظوا عامله لكم عاوتاني من الطوموبيل هذا البتي فلوق. اليوم نهار السبت ومالوغوزمون خدمت هذا الصباح واحد شي شويه. يلا خرجت دابا، قلت غادي نمشي نشوف غادي نمشي للعكاري ناخذ شي حوايج خاصيني وغادي نضرب دوره عند مالين لي شومبر كوشي. قلت لكم كنت باغا نبدلها، باغا ناخذ هذيك ديال الرانجمون. غادي نمشي نشوف واش جابوا شي موديلات جداد، وإلا عجبوني دي موديل نصورهم لكم ونوريهم لكم. وبار لا ميم اوكازون قلنا نمشيو ناكلو الحوت، بما ان شحال هادي ما كليناه. قيله من العيد جوبونس، من العيد الكبير ما مشيناش، ما خرجناش، ما كانوا اصلا سادين جوبونس، ما كليناش الحوت. دونك هانتوما معانا غادي نمشيو نسبقوا العكاري. هو الاول ناخذ تخبيقات خاصيني عند هذوك مالين الشمال، ونمشي نشوف نضرب دوره عند مالين لي موبل، وعاد نمشيو نتغداو. دونك هانتوما معانا، فين ما مشيت غادي نديكم معايا. باي باي. حنا داخلين العكاري. نمشي عند السيد اللي كنتقدى عنده، جا في هاد القيصريه. ها هو سي مصطفى. السلام عليكم، كي داير؟ كلشي بخير؟ صحه لاباس؟ بسكوي ولي بات. دونك حنا يلا خرجنا من عند مصطفى، تنمشي للدار ونوريكم شنو خديت. ناخذ شويه ديال لي فخوي صراحه، هما شكرا اسي، هما اللي بقاو ليا خاصني صراحه. ناخذ شويه ديال لي فخوي. اي خذي شنو يا عمري. لا ما نعمرش ناخذ جوج ديال حنا دابا خرجنا من العكاري، دزنا تبارك الله البومبا د ليسانس اللي حداهم، داك ما عندهمش البايمون باغ كارت، سكيفي تنمشيو لشي بومبا اخرى نديرو المازوت. نمشيو بعدا دابا نتغداو، دايرين مع ماما، خصنا نمشيو ندوزو على ماما نهزوها ونمشيو نتغداو، عاد نمشيو نديرو المازوت. ما بقاش عرفتي واحد الصهد كاين اليوم، ماشي الصهد مي فريمون داكشي بزاف صراحه. اليوم ديال شي بحر ولا ديال شي بيسين ياه والله، زعما فريمون مود الحراره، ماشي ديال السواقات وسير من هنا لهنايا. خاص بنادم يمشي يتبرد شويه باش هي اللي كيودعوني الناس الصيف. دخول المدرسه نهار اثنين كاين اللي داخل لاندي، قال لي واحد السيد خدام معايا وصافي احنا نمشيو نتغداو ونحن مولانا من بعد. دابا يلا وصلنا عند ماما، كانت ساينوها تهبط وعاد نمشيو نتغداو. والمود ديال الصهد، شو الطومبيله واقفه وحنا شاعلين لاكليم. انا نوري لكم وشاعله لاكليم وخا هكاك وكنموتو بالصهد. دونك احنا وصلنا عند مول الحوت. هانتوما كنا كنجلسوا عندك اسماك انس، دابا صراحه جينا عندك اللي حداه مسكين بالينا خاوي شويه، قلنا نشجعوه شي شويه. هذا اللي جا حدا الرون بوين ديال
المنال. والاخر هو هذاك راه هو اللي تما كاين عامر اسماك انس وجينا لهنا. حمامه. بونجور. يلا جبنا لي سلطه. شوف بايله عندهم كي دايره، هذه هي بايل وبقوله وتكتوكه. واخا حنا قلنا ليه زعلوك ياك، واش غادي دير؟ ما عندك ما دير. صافي حنا تغدينا دابا شادين طريق حريات، غنمشيو اسواق السلام. نشوفو تا هو نضربو فيه دويره ونشوفو شنو خاصنا فيه ونرجعو. ها اسواق السلام. ادوات مدرسيه. شو هاد الشكاكيره 329. شتي دابا جابوا الادوات. هاد التعارش عاشوره ايه تافيش عاشوره قربات اللي بغات تعريش وها لي شوي. ها لي بري 69 رخيصة 69. وري جولة في بلاصة المعينات. زوينين هادو داير ليهم 99. زوينين. هادو لي بلانش وهاد الهميزة هادي زوينة في اسواق السلام. 6 ديال الزليفات ديال الدجاج. ويلي حنا نهرسو ونصكم مخلصينه. هما هادو 69. وكاين هادي بونبونيير 15. وهادي بريزونطوار 29. شو هاد الكيسان 12 بقول 100 درهم 99. شو انا البراد اللي عجبني. شوفوا البراد فوالا. شو الفرماج ماشي مشكل. حنا يلا تقدينا في اسواق السلام. حنا باقيين في الكراج متصل. خدينا كورني بلوبيري ما دار والو. دونك البنات انا يلا دخلنا للدار. دخلنا شويه بكري على ود كاين ماتش البارسا واخا دايره الخمسة وزياده غير باش يشوف راجلي دوزيام ميطون. دونك فوالا انا نخوي معكم هادشي اللي خديت. غنوريكم شنو خديت من العكاري بوحدو شنو خديت من اسواق السلام وهانتوما معايا. دونك حنا هنبداو اللي خديت من العكاري. دونك من العكاري
خديت ديو بيان سور ديجا وريتو لكم المره اللي فاتت. ديو خديت برينجلز في العكاري كيديروا لها شي 17 درهم، في الحوانت كيبيعوها بكثر. خدينا جوج، وحده كريم تشيز وحده حاره. خديت هاد البسكوي لو، هذا لو كيعجبني، هذا غزال نورمالمون تيقولوا شي 22 درهم، كيخليه ليك ب 20 درهم. لو بشوكولا نوار راه فيه 70% ديال الكاكاو. جيسبر يكون هادشي كيبان لكم. انا بانت ليا شويه الشعر واخا هبطت لي ستور. من العكاري خديت هاد الفرomاج، هذا ها هو نوريه لكم. كنت بغيت فيلادلفيا ما لقيتش فيلادلفيا، قال لي راه حتى هذا مزيان، قلت غادي نجربو. فرomاج اتارتيني الفطور ولا الكوتي. ان فيت الفطور انا ما كنفطرش في الدار قليل، دونك الكوتي دي فوا ولا الويكاند. خديت لود كولوني سالات لينا صراحه ما بقيناش تلها بزاف عند داك السيتي كنعرف. خديت هذه حتى هي الفطور ولا الكوتي. هذه زبده ديال الكاوكاو زوينه. هذه باش نقول لكم لي بري، هذه خلاليه ب 20، هذه ب 20، وهذا الفرomاج ب 20، وهذا اللي وريتكم قبيلات ب 20. عرفتوش 28 ولا 30. ومشيت على لي كابسول، لقيت عنده غير كابوتشينو باقا عندي، ونيسكويك كيف خديت من عنده هو غير نيسكويك. هادو كيبيعوهم هو ب 60 درهم لابواط نيسكويك. صافي خديت من عنده اوسي، هذا بابي نيكي، بابي جينيك كيدير لي 20 درهم. في مرجان راه كيدير شي 37 درهم، هذا 20 درهم. فوالا خدينا شويه ديال الزيتون، خديت زيتون مشرمل وزيتون كحل وشويه ديال الهريسه، شو مسكينه دارت في الشمس. وخدينا العنب 100 بان ديال بان ديال اللي داير لي شي 15 درهم. والبنان 13 هذا غير ديالنا، ما الاخر عقيت ما باليش ما بانش ليا اصلا، ما عرفتش الاخر كان ديك الخضره. والبنان العنب تنغسلو نديرو في الثلاجه. والبنان الديسير اللي ما كنديروش في الثلاجه، كنت خديت هاد السليله ديال ايكيا، خديتها من ايكيا، هي اللي كنخلي فيها البنان والتفاح، وما داكشي ما كنديروش في الثلاجه، كنخليها فوق الطابله هنايا. دونك هادشي اللي خديت من العكاري. غادي نجيو دابا لاسواق السلام. لقيت عندهم حتى هما لي كابسول زدت كافي ولي، غير هما دايرين ليهم واش 69 ولا 65. زدت كافي ولي حتى هي اللي كانت سالات ليا. لي شيبس بيان سور مدمنين على لي شيبس، هادو غير عندهم غير كران شيبس. انا نوريكم، باش نزيد لكم شويه التليفون باش تشوفوا معايا. خديت هذا كوكتيل فروي دماغ، كنديرو بلي بات ولا كان فريش كيجي زوين. بلاتي هذا نديرو في كونجيلاتور، هو الاولاني. خليكم معايا. فوالا خديت عاوتاني بان دوميل. خديت جوج شاشيات ديال لي نوغات، هادو نوغات بواسون، غنديرهم تما في كونجيلاتور هما الاولين.
دونك فوالا. خديت عاوتاني خدينا مونادا درت جوج ديال الميريندا. على باقي عندي كوكا وسبرايت نديرهم بلاصتهم. خديت جو دورانج ديال الفطور في الويكاند، جوج ديال جو دورانج. خديت جنيحات هما اللي سالاو ليا، نتوما نديرهم في الثلاجه. خديت لي فروماج، خديت لو بغي، ماشي لو بغي هذا بيريني الكحل. خديت بيريني 100 غرام، الا بغينا نديرو بهم غوتي. خديت بيريني وخدينا غرويير، كانوا دايرين ليهم بروموسيون تقريبا شي 100 درهم ل 100 غرام. خدينا غرويير تا هو 100 غرام. وانا البيريني عزيز عليا، خديت منو شي 200 غرام. ويلي شو كي داب مسكين بالشمس. بيريني فروماج. خديت حتى لافاش كيري، واخا مكنستعملهاش بزاف، غير هكا في لي ساندويتش الا بغيت درت شي ساندويتش فخو كنبغي زعما ندهن بها الخبز وصافي. خدينا دانون كريمي، هادو هزهم راجلي وانا ضحكوا عليا شنو كنهز. كيعجبني بتي سويس، انا خديت بتي سويس. وبيان سور ما يخطاكمش شوكولا اي بونبون. كروكر شوكولا نوار، هذا شوكولا اولي، لي غون كوكا ولوتي هادو كنحماقوا عليهم. هادو واخا باقي عندي شويه في الدار صراحه ديال الشوكولا، المهم ضروري تمشي تشري. وخديت كيت كات، خديت شي 4 ديال لي كيت كات صافي. وهادي سالات لينا كنديروها في الساندويتش لا صوص بيكونت. وشنو خديت عاوتاني من اسواق السلام اي لو لي، وخديت الحليب حتى هو سالا لينا. دونك هانتوما معايا هنحاول نرد هادشي كامل هادشي اللي خديت، غنحاول نردو لبلاصتو الثلاجه ونعاود نرجع معكم. خليكم معايا. واخا الثلاجه خاصني نغسلها الصراحه، مي دابا غادي ندوز عليها شويه نرد ليها كل حاجه لبلاصتها. عندي هادي خدمه فيها ياغورت، كندير فيها دانون. هادي كنجمع فيها دانونات. فوالا دانون. هادي ديال لي فروماج عندي ديجا، هذا كنت يلاه خديتو باقي ما استعملتوش. عندي موزاريل واحد ديجا مسدود محلول بلوتو، مفرشه ليهم انا داك اسويتو باسكو كيعاون بزاف. دونك غادي نرد هادشي بلاصتو هكا، وغادي نزيد دوك لي فروماج اللي خدينا. دونك هادو اللي خديت لو بغي وغرويير وبيريني، وهذاك اتارتيني اللي خديت من العكاد. هذا تا هو غنديرو هنايا. دونك لي فروماج شوفوا ما درنا فيهم والو، نديرو المونادا بلاصتها.
بقى عندي كوكا في الثلاجه وباقا سبرايت. كنا خدينا سبرايت الحامض باش ندير بها موخيتو، صح باقي ما درنا لا موخيتو لا والو. غنديرو لي جو يبردو شويه. وهادو هما القريعات اللي عندي في الثلاجه، هادو كندير فيهم الزيتون، كنت خديتهم من ماجان. نردو لاصوص بلاصه فوالا. الزيتون كحل باقي عندي صراحه، ها هو شتي. غادي نخلي هذا بوحديتو وغادي ندير داك الكحل في قرعه اخرى باش نفرق بيناتهم. هذا المشرمل كنديروه تقريبا ملي كتاخدي رابعه كتجيك هي هذيك. هو عطاني مزيوده دونك هادي شي الخط. دونك هادي هنا. دونك الكحل هذا نخليه هنا بوحدو وندير الكحل الاخر في قرعه اخرى. وهذه شويه كنجبد ليها طويصه ديالها صغيره عندي الفوق، خليكم معايا. دونك جبدت وحده خاويه عندي 3 من هادو كنت خديتهم من مارجان. فوالا كنمسحوها ونردوها حتى هي الثلاجه. دونك انا غنرد هادشي كامل الثلاجه عاوتاني. عندي هاد المجير، هاد المجيرات ديال الثلاجه عرفتو اللي كيتخشاو في ليطاجير، كنت خديتهم من عند واحد السيد. واحد كندير فيه كيري، واحد كندير فيه لافاش كيري، واحد عندي زبيده وكونفيتور صغيورين كنعمرهم وكنعلقهم في الثلاجه. انا نوريكم. كاين هذا فيه لافاش كيري اللي وريتكم دابا. كاين مجير اخر كندير فيه كيري باقي عندي شي زبكيه باقي ما استعملتهاش. واحد هذا هو، ها هو مجير اخر فيه لي كونفيتور انديفيدوال، هادو كينظموا مزيان الثلاجه. ولي نوتيلا صغيورين عرفتي هادو كنت جبتهم معايا من فرنسا ما سخيتش بهم، بقاو عندي واحد 3 مستافده بهم. وحده فيها زبيدات صغيورين كناخذهم من مرجان بريزيدون، راه كاينين سوا بريزيدون سوا هاد الفير وقيلا في اسواق السلام. كل خطره من كناخذها كتاخذ هادو فيهم زبيدات صغار كتعلقيهم هنا في ليطاجير حتى هما تيهزوا لك. مسكينه الثلاجه عرقات، عرفتي على حراره اليوم بزاف ولعيتها بزاف. فوالا باقي ليا واحد الحاجه سمحوا لي، هذا ما درناش في الثلاجه. هاد الزبيده خصني نديرو هنايا حدا هادشي ديال الفطور. عندي لي كونفيتور، اما هادي باقا مسدوده. هادو غير كنبغي نشريهم انا، شكون بحالي كيشري هادشي وما كياكلوش كيبقى مسدود عنده هنايا هادشي. شحال يطيب خاصهم يكونوا صافي علاش لا.
فوالا غنبقى ندوركم معايا في لا كويزين. دونك غادي ندي لي شيبس لبلاصتهم، ولو د كولوني حتى هي غادي نجيب لها البلاصه فين كنديرها. بسكوي وسي هذه هريسه خاصها تخرج في الثلاجه، نسيتها. نسكويك وهذا كافي ولي، ونسكويك خاصهم يمشيو للبتي صالون. تما عندي لا ماشينه كافي، شي نهار قلت لكم غنهضر لكم عليها. لي شيبس حتى هما كيمشيو للبيت الهيل، تيكونوا حدانا كنا كنتفرجوا بغينا نجبدوهم. لي بسكوي عندي هنايا في الكوزينه بواطه ديال لي بسكوي، وهذا خاصو يمشي للحمام هو بابي طواليت. هادي هي لا بواط فين كندير لي بسكوي، هي مكتوبه هنا، واش كتبان لكم ولا لا؟ كنت خديتها من ايكيا، كنت شريت داك النهاريات معاكم. يلا خديت منه وحده. هذا غنوريكم شنو فيها بلا ما خويا. فيها كوكيز وفيها داك البسكوي باش كنديروا الحلوه. دونك هذا برانس غادي نخويه نديرو في القرعه، غادي نرد فيها ديو، ما نحلوش تنساليو برانس ما يتحلش كلشي. غادي نرد ديو وهاد لو تا هو غنخبيه. ديجا كوكيز محلول وهذا محلول، وعندي برانس محلول، كيف بلا ما نحل هادو. دونك فوالا لي بسكوي كنجمعهم في هاد لابواط هادي، هي اللي دايره فوق الكونجيلاتور. اما هذاك ديو ولا برانس هذا كنديرهم في هاد القريعه، كنت خديتها من اسواق السلام، زوينه وكتحتفظ بالبسكوي زوين ولا يلا. باش اللي بغا البسكوي يجي قريب بلا ما نحل الاخرى تنساليو هادو سيتو. دونك البنات انا غنرد هذا بلاصتو، داكشي اللي كنديرهم بلاصتهم وباغا ندخل ندوش. دونك هنا غادي نسالي معكم هذا الفلوق، بان لي لا فيديو غادي تجي شويه طويله. دونك هنا غنقول لكم تهلاو في راسكم، بون ويكاند. غدا ان شاء الله كنقولوا غنمشيو للبحر الا بقى هذا الصهد هذا اللي كاين اليوم. دونك الا مشيت غدا للبحر غنحاول ندير لكم فلوق واحد اخر ونحطوا لكم لو ميم جور بالليل ان شاء الله. يلا بون ويكاند، السلام عليكم.